دونك قلنا حنا غادي نعرفوا، غادي ندرسوا الحركه، غادي نفترضوا ان حركه الكواكب حركه دائريه. دونك اولا غادي نمشيو نديروا دراسه للحركه الدائريه ديال واحد الجسم. دونك باش نقولوا حركه دائريه منتظمه، دونك حركه دائريه منتظمه، حركه دائريه كتعني بلي ان باش نهضروا على الحركه الدائريه خص مسار الحركه ولا مدار الحركه يكون مسار دائري. باش نهضر على الحركه الدائريه خص مسار دائري. باش تكون منتظمه خص تكون السرعه في ستكون ثابته. السرعه في ثابته. دونك ملي كنهضر على باش تكون عندي حركه دائريه منتظمه خصني نبين بلي ان المسار دائري ونبين بلي ان السرعه كي دايره ثابته. دونك الا قلنا مسار دائري مثلا هنا، الا كانت عندك حركه دائريه غنعتبروا معلم باش ندرس الحركه ديال هذاك الجسم اس، غنعتبر معلم اللي هو معلم فريني غادي نسميه اس يو ان. دونك في معلمين اللي هو معلم فريني اللي غنسميه اس يو ان، معلم فريني اس يو ان. غادي نرسم هاد المتجهات هادو. دونك او اس هو هذا او غادي مع منحى الحركه، الا كان منحى الحركه هو هذا دونك او غادي تكون بحال هكا او المنظم ديالها هو واحد، و ان المنظم ديالها هو واحد. دونك حاولوا سي بوبلي من ترسموا، حاولوا هذا وهذا يكون قد حيت المنظم ديالهم بجوج واحد. دونك هذا المعلم اللي هو معلم فريني اللي هو اس يو ان، في متجهات السرعه كنعرفوا بلي في ديما مماسه للحركه. دونك في غتكون غاديه مع او باسكو متجهات السرعه هي هذه في مع او. دونك نقدر نقول بلي ان في ياك اللي عندها افصول واحد على او، دونك في اللي هو عندها افصول واحد على او اللي هي في فوا او. في فوا او دونك هذا كيمثل الافصول ديال المتجهات في على المحور او. هذا هو هذا المعلم اللي هاد لا باز دو فريني il représente l'abscisse de V suivant l'axe E. Donc là, on va faire l'étude d'un mouvement circulaire uniforme. Donc lorsque j'ai un mouvement circulaire uniforme, c'est-à-dire la trajectoire est circulaire et la vitesse, non pas le vecteur vitesse, la vitesse reste constante. C'est-à-dire là, هذا اللي constant parce que U il varie. En chaque point عندي واحد U، هنا عندي U بحال هكا، هنا عندي U بحال هكا، U بحال هكا. Donc U c'est un vecteur اللي هي variable، اللي هو variable. Donc في المعنى الفلاني كنعرف لا فيتيس وكنعرف لاكسيليراسيون. بيان سور لاكسيليراسيون هي لا ديريفي ديال هاد لا فيتيس، la dérivée de la vitesse par rapport au temps. Donc, elle va atteindre d de v sur d de t fois u plus v au carré sur le rayon اللي هو r fois n. Donc, puisque la vitesse كنهضر على حركة منتظمة، donc دائرية منتظمة، la vitesse est constante, c'est-à-dire la dérivée ديالها la dérivée est nulle, c'est-à-dire l'accélération هنايا égale à quoi? Égale v au carré sur r fois n. دونك إلا كانت عندك حركة دائرية منتظمة فإن متجهات التسارع تكون انجذابية مركزية، كتسمى une accélération اللي هي centripète. دونك une accélération centripète c'est-à-dire une accélération اللي هي غادية vers le centre، غادية مع المتجهة اللي هي n. c'est-à-dire إلا بغينا نبريزونطيو A le vecteur A راه غادي مع le vecteur اللي هو n. دونك كتسمى un vecteur. هذا الفيكتور c'est un vecteur centripète يعني انجذابي مركزي. هذه متجهه اللي هي انجذابيه مركزيه، متجهه التسارع A. دونك غاديه فيغ لو سونتر، غاديه فيغ المركز، يعني غاديه مع ان. دونك لاحظوا معنا هادشي علاش، شنو هي لا كونديسيون اللي حنا نهضروا عليها في الاول. حنا نهضروا على واحد لا كونديسيون اللي كتقول لك اودي باللي حنا في حركه كي دايره دائريه منتظمه. دونك الخاصيات نتاع الحركه الدائريه المنتظمه، الا كانت عندك حركه دائريه منتظمه هذا يعني حركه دائريه منتظمه، هذا كيعني لك باللي ان هاد في اللي هي في فوا او، هاد في كونستانت، هاد او ني با كونستانت. لاكسيليراسيون دي دو في سور دي دو تيغال زيرو باسكو لا فيتيس اي كونستانت، فيتيس ثابته مشتقه ديالها زيرو. دونك المشتقه ديالها زيرو يعني ا غتبقى لك هي في او كاري سور ان فوا ان، يعني ا انجذابيه مركزيه، سيتادير ا سي ان فيكتور سونتريبيت. دونك هذا بالنسبه لمتجهات التسارع، ولا بالنسبه لما يسمى بخاصيات الحركه الدائريه المنتظمه. دونك هنايا قلنا باللي باش تكون عندك حركه دائريه منتظمه خص دونك معنى حركه دائريه منتظمه يعني مدار دائري وبيان سور سرعه ثابته. دائريه منتظمه مدار دائري وسرعه ثابته في سرعه ثابته. دونك هنايا بينا انطلاقا من سميتو بيان سور باعتماد معنى فريني لدراسه هذه الحركه ديال الجسم باللي انه من تكون عندك حركه دائريه منتظمه فان متجهات التسارع غتكون انجذابيه مركزيه، سيتادير غتكون سونتريبيت ان فيكتور اللي هو سونتريبيت A اللي هو لو فيكتور اكسيليراسيون. دونك ايكال في كاري سور ار فوا ان. بيان سور سي هاد لاكسيليراسيون هادي سي كونستانت باسكو ملي كتقول حركه دائريه يعني الشعاع ثابت، منتظمه في ثابته يعني A ثابت.
إذا باش نحصلوا على حركة دائرية منتظمة خص التسارع يكون انجذابي مركزي، يعني متجه التسارع انجذابي مركزي غادي في لو سونتر، بيان سور المنظم ديالها يكون ثابت. دونك هنا الا مشينا نديرو ليتود ديال هذا الموفمون باعتماد قانون ثاني لنيوتن، قانون ثاني لنيوتن كيقول لك اودي باللي ام ا كتساوي مجموع القوى الخارجيه المطبقه على الجسم. الجسم اس هذا مدروس، دونك الا سميناه مجموع القوى اللي هما متجهات، هاد مجموع المتجهات كاملين غنجمعهم انا في متجهه وحده، يعني نسميها اف. يعني هاد لي سون دي فورس باسكو ملي كتقول لا سون دي فيكتور سي ان فيكتور، هاد لا سون ديال هاد فيكتور غنسميهم انا ان سول فيكتور نسميهم اف. ام ا ايكال اف ياك، ام ا ايكال اف. دونك حنا دابا غادي نوليو الا بغينا نقولوا لا كوز. دابا انت باش يكون عندك موفمون خصك هاد الجسم تكون مطبق عليه واحد القوه ياك. دونك هاد القوه هادي اف، مجموع القوى طبق عليهم مجموعه من القوى، هاد مجموعه القوى حنا سميناهم اف. اف ايكال ام فوا ا ياك. دونك حنا قلنا باش تكون عندك حركه دائريه منتظمه خص ا تكون انجذابيه مركزيه، ا هي في او كاري سور ال فوا ان، سيتادير هاد اف، هاد لا فورس اف خصها تكون ايكال ام في او كاري سور ار فوا ان. يعني هاد القوه اف كي خصها تكون، ولا هاد مجموع القوى غاديه لان غادي مع ان، سيتادير باسكو هذا بوزيتيف بوزيتيف بوزيتيف، دونك اف غاديه مع ان، سيتادير سي اون فو ريبريزونتي اف لو فيكتور، لو فيكتور اف غادي يكون حتى هو غادي مع ان. هذا لو فيكتور اللي هو اف، لو فيكتور لا سوم دي فورس، يعني سيغما دي فورس اكستيريور. دونك هاد لا فورس خصها تكون غاديه مع ان، يعني لا فورس خصها تكون سنتريبيت، يعني قوه اللي هي متجهات القوه اف، دونك خصها تكون انجذابيه مركزيه. وبيان سور الحاجه الثانيه هاد في قلنا وهاد ار تساوي ثابتين، دونك هاد المنظم ديال اف خصو يكون ثابت. دونك باش نحصلوا على حركه دائريه منتظمه خص يكون عندنا اف تكون انجذابيه مركزيه. دونك الا كانت اف انجذابيه مركزيه يعني القوه غاديه لو سونتر، وبيان سور المنظم ديالها ثابت، غتكون عندك حركه دائريه اللي هي حركه دائريه منتظمه. دونك غروسو مودو هنا ما نساوش باللي نمثلوا هذه بحال دوك اللي كيروضوا الخيل، اللي كيروضوا الخيل كيشدوا مثلا واحد العود بحال هكا وكيشدوه بواحد لاكورد وكيخليوه يدور. ملي كيشدوه بديك لاكورد وديك القوه كتبقى ثابته وهو كيبقى يدور، واش كيسكي ديكري ان سيركل، المركز ديالو هو انت اللي راك شاد ديك لاكورد. دونك كتطبق عليه واحد القوه اللي هي ديما غاديه عندك انجذابيه مركزيه، ديما جايه عندك، دونك في المكان وانت داير معاه، دونك ديما القوه اف. وبيان سور هاد القوه اف ثابته باسكو لو كان ترخف مثلا ديك لاكورد ولات مثلا ترخفها، ولا الا رخفت ديك لاكورد يقدر يهرب لك يبعد، دونك ما غاديش يبقى يدور في داك المدار، دونك ما بقاتش حركه دائريه صافي، دونك ما بقاتش منتظمه. دونك هنايا ديما باش تكون عندك حركه دائريه منتظمه الشروط هما هادو. اذا حنا غادي نمشيو نهضروا على حركه دائريه منتظمه، غروسو مودو اللي نعقل عليه مزيان هو انه حركه دائريه منتظمه المسار خصو يكون دائري، وبيان سور السرعه خصها تكون تبقى ثابته. دونك هنا مثلا في حركه دائريه كملحوظه من جسم مثلا غادي يتحرك، كان هنا وغادي يتحرك هنا، يديكري واحد لارك، هاد لارك كيتسمى لابسيس كورفيليني، طول القوس كيتسمى لابسيس كورفيليني ولا كيتسمى الافصول المنحني. بيان سور كيدور بواحد الزاويه اللي هي تاتا كتسمى الافصول الزاويه ولا لابسيس اونغولير. دونك الا سمينا هذه هنايا اس اللي هو لابسيس كورفيليني، وسمينا هذه تيتا دو تي اللي هو لابسيس اونغولير، وهذا لو ريون. لا غولاسيون كي غولي هادوك ثلاثه هي ان اس دو تي لابسيس كورفيليني ايكال ار فوا تيتا اللي هو لابسيس اونغولير. نوبليون با بلي تيتا خصها تكون اون راديو. دونك سي اون ديريف هذا اس دي دو اس سور دي دو تي، ار سي ان ريون اللي هو كونستون، غادي يعطينا ار دي دو تيتا سور دي دو تي. دونك هادي غادي تعطينا في لا فيتاس لينيير السرعه الخطيه كتساوي ار شعاع فوا اوميغا او لا تيتا بوين، دونك ار تيتا بوين ولا ار اوميغا اللي هي كتسمى السرعه الزاويه. دونك هنا ملي كنهضروا على حركه اللي هي حركه دائريه كنهضروا على الدور. دونك دور حركه دائريه منتظمه كنهضر على الدور. ملي كتهضر على الدور هو تي، كنرمزو الدور تي ايكال كوا، كنعرفوا بلي تي ايكال علاقته مع اوميغا، تي هو دو بي سور اوميغا. دونك من جات هذه حنا كنعرفوا بلي اوميغا السرعه الزاويه هي دلتا تيتا سور دلتا تي الا كانت عندك حركه دائريه منتظمه.
دونك ملي كتقول دلتا تيتا هذا الى ضرب دوره كامله هي 2 بي، والمده الزمنيه اللازمه لانجاز دوره كامله هي الدور. دونك المده الزمنيه شنو هو الدور؟ الدور هو المده الزمنيه لانجاز دوره كامله. دونك المده الزمنيه لانجاز دوره كامله، دونك لا durée nécessaire pour effectuer un seul tour هي تي. دونك كنعرفوا بلي اوميغا هي 2 بي سور تي. cela veut dire quoi que t égale 2 بي sur اوميغا. دونك هذه كتسمى لا بيريود او لا الدور. دونك لا بيريود، دونك لا بيريود اللي هي الدور. وبيان سور الدور عنده علاقه مع لا فريكونس، دونك اللي كتعرفوها كاملين بيان سور. دونك هنايا هذه كملحوظه اللي غنخدموها انا في هذا الدرس هذا، باسكو كنهضروا على الدور وهضرنا على الدور قانون الادوار اللي هو القانون الثالث لكيبلر. دونك هذه كملحوظه. دونك غادي دابا هاد المعلومات اللي جمعنا غادي نحاولوا نديروا دراسه ديال حركه كوكب حول الشمس. اي بيان سور نوبليون با ملي قلنا حركه كوكب حول الشمس راه غادي ناخذوا كوم ابروكسيماسيون كافتراض ان الحركه دائريه. يعني انت ما عمرك ما غتبين ان الحركه دائريه، انت غتخدم في هذا لو كادر ديال ان الحركه دائريه ديجا. دونك سي اون هيبوتيز اللي غادي نخدموا بها، واحد الفرضيه اللي غادي نخدموا بها. دونك قلنا غادي نمشيو ندرسوا الحركه المداريه، الحركه المداريه لكوكب. دونك ملي كنقول الحركه المداريه لكوكب قلنا ركز عليها مزيان، سنعتبر ان للكواكب حركه دائريه حول الشمس. C'est-à-dire, on va supposer que les planètes sont en mouvement circulaire par rapport au Soleil. Donc, هذه l'hypothèse اللي غادي نخدموا بها. C'est-à-dire الله يرضي عليكم اولادي، عمركم ما غادي تدرسوا الحركه نتاع شي كوكب وتقول انت غادي تبين بلي انها دائريه، راه سي فو. دابا واخا هو مثلا في التمرين غادي يقول لك بين ان الحركه دائريه منتظمه، انت غتبينها غير منتظمه. دائريه مونطري كو لو موفمون اي سيركولير يونيفورم. سيركولير راه غادي هو عاطيها لك ديجا في ليكزارسيس. دونك غتقولوا دابخي لي دوني دو ليكزارسيس لو موفمون اي سيركولير، يعني حسب معطيات التمرين راه الحركه دائريه. كاسكو جو با مونطري جوست كي لي سيركولير سي تو. دونك انت باقي لك حاجه وحده اللي هي سهله انك تبين ان الحركه منتظمه. دونك كيفاش غادي نبينوا ان الحركه منتظمه ديال هذا الكوكب؟ دائريه معطيه لك، منتظمه بقات لك انت. باش تبين ان الحركه منتظمه يعني خصك تبين ان السرعه فهي سرعه ثابته. دونك لو بوت ديال هذا الباراغراف اننا نبينوا بلي ان الحركه، نبين ان الحركه منتظمه. صافي. باش نبينوا ان هذا لو موفمون ديالنا سي ان موفمون اللي هو يونيفورم سيركولير. يونيفورم سيركولير قلنا معطيه لك، قالت لك بلي يونيفورم. باش تبين لي ان موفمون يونيفورم دونك نبين ان الحركه دائريه منتظمه. دونك نبين ان الحركه دائريه منتظمه. دائريه منتظمه. دونك قلنا دائريه معطيه لنا، معطاها لنا. دونك معطيات التمرين فان الحركه دائريه. بقات لنا نبينوا انها منتظمه. باش نبينوا انها منتظمه خصنا نبينوا بلي ان لا فيتاس كونستانت. باش نبين ان لا فيتاس كونستانت باسكو المدار دائري غادي نخدم في لا باز دو فريني. دونك نعتبر دونك اللي هو معلم فريني. دونك نعتبر اساس فريني، نعتبر اساس فريني. شنو هو الاساس فريني؟ اللي هو بي يو ان. في هاد لا باز دو فريني راك عارف بلي ا لاكسيليراسيون هي دي دو في سور دي دو تي فوا يو بلس في او كاري سور ار فوا ان. ياك هادشي اللي كنعرف. ار لو ريون هو هذا، هو لو ريون هو. دونك هنا من غادي نمشي ندير دراسه ديال من ديال الكوكب. مجموعه مدروسه هي الكوكب، ياك مجموعه مدروسه هي الكوكب. مجموعه المدروسه هي هذا الكوكب اللي هو كوكب بي. مجموعه مدروسه. دونك جرد القوى. مين كنمشي لجرد القوى؟ جرد القوى هذا الكوكب راه كاين في المنظومه الشمسيه، ولكن غادي ندير واحد الافتراض هو انه القوه الوحيده المطبقه على هذا الكوكب هي الشمس. صافي. دونك القوه الوحيده المطبقه على الكوكب هي الشمس. دونك هذه القوه غنسميها اف اس سور بي. هي القوه المطبقه لا فورس ابليكي بار لو سوليل سور لا بلانيت بار لو سوليل. القوه المطبقه من طرف الشمس على هذا الكوكب. دونك هذه القوه هذه التعبير ديالها، نبداو بالتعبير ديال هذه القوه هذه. اولا غنمشيو للتعبير ديال هذه القوه. التعبير ديال هذه القوه دونك
الا بغينا نمثلوا هذه القوه برومييرمون غادي نجي هذا لو سوليي ها لا بلانيت، القوه المطبقه من طرف لو سوليي على البلانيت، خد التاثير هو المستقيم للمركز. دونك الاصل ديال هذه القوه ملي كتولد بواحد القوه عندك مميزات، الاصل ولا نقطه التاثير هي مركز الكوكب. دونك خد التاثير هو المستقيم اس بي. دونك المنحى القوه المطبقه من طرف هذا الجسم على الجسم حسب القانون الثالث لنيوتن هي هذه، هي هذه القوه. دونك نسميها اف اس سور بي، القوه المطبقه من طرف اس لو سوليي على هذا الكوكب هذا. دونك لا باز دو فريني لا رسمتها، لا باز دو فريني. دونك نعرفوا بلي او غاديه مع منحى الحركه، غنفترضوا هذا هو منحى الحركه لو سونس دو موفمون، هذا هو منحى الحركه لو سونس دو موفمون، لو سونس دو موفمون. دونك هذا هو او، هذا هو او. دونك كما ملحوظه هنا كنعرفوا بلي الكواكب مثلا قلت لكم الا الكواكب كدور بحال هكا، الزهره كيدور في المنحى المعاكس. دونك هذه كملحوظه اللي طرقنا ليها جو قبيله. دونك ام بي يو ال هذا معلم فريد. دونك كنلاحظوا بلي هذا اف اس بي غاديه مع ان. دونك شنو كيقول لك القانون الثالث لنيوتن؟ كيقول لك اودي بلي هذه القوه هذه نذكروا بها هنا اف اس بي، اف اس بي المنظم ديالها، المنظم ديالها كيساوي لنا جي، جي فوالا ماس دو اس، هو ديال الكتله تاع الشمس، فالكتله نتاع لا بلانيت ام بي ديفيزي بار لا ديستانس. وهذا ديستانس من ناياش من المركز للمركز، هذا هو اللي سميناه لو ريون، مركز الكوكب ومركز الشمس ار او كاري. دونك ار هي المسافه الفاصله ديستانس كي رولي لي دو سونتر ديال لا بلانيت مع لو سوليي، المسافه الفاصله، المسافه الفاصله بين مركز الشمسي، المسافه الفاصله بين مركز الشمسي، مركز الشمسي ومركز القمر، مركز الشمسي هو الكوكب ومركز الكوكب، مركز الكوكب. دونك هذا المنظم ديال هذه القوه هذه، ياك المنظم. دونك ولكن الا طلبنا منك التعبير نتاع القوه وليس منظم القوه، هنا الا طلبوا منا التعبير ديال القوه اف، تعبير القوه اف، دونك وليس منظم، هذا منظم القوه اف، تعبير القوه اف. دونك هذه القوه اف باش نعبر عليها كقوه خصنا نعتبر متجهه واحديه. هذه المتجهه الواحديه نقدر لا بيعتبرها هي ان اللي هي المتجهه الوحيديه ديال الاساس فريني. دونك بيسكو اف اس بي و ان عندهم نفس المنحى، دونك غادي نقول بلي اف اس بي هي المنظم اللي هو اف اس بي فوا ان، بيسكو هذا بوزيتيف جي فوا ام اس فوا ام بي على ار او كاري بوزيتيف، دونك فوا ان. دونك اف اس بي و ان عندهم نفس المنحى. مي بوسيبل باغ اكزومبل انهم مثلا في شي كاستيون اوبليجيك انه يعطيك هذه المتجهه اللي هي يو اس بي، ياك هذه المتجهه نسميها يو اس بي من هنا. دونك من المركز نتاع الشمس غاديه للكوكب، دونك نسميها يو اس بي هذه المتجهه هذه، ولا او ولا انا سميتها اس بي يعني غاديه من اس ل بي. دونك يو اس بي هذه المتجهه يو اس بي والقوه اف اس سور بي اللي هي القوه المطبقه من طرف الشمس على الكوكب، فلهما منحيان متعاكسان. دونك هاد المنحيان المتعاكسان كيفاش كنديروا نعبروا عليها حنايا؟ كنعبروا عليها بالعلاقه اللي هي اف اس بي كمتجهه عندها منحى معاكس تاع يو اس بي. دونك شنو خصني هنايا ان موا علاش منحيان متعاكسان ديال اف اس بي و يو اس بي، دونك تيغال موان جي ام اس ام بي على ار او كاري فوا يو اس بي. دونك هنايا سي فو بلاي شي مرات اون فوز اوبليج انكم تكتبوا لنا التعبير ديال واحد القوه بدلالة واحد المتجه اللي عطيناكم حنا. دونك الا عطيناكم شي متجهه دونك خصك تعبر عليها. دونك الا بدايه ان ها هي، بدايه يو اس بي ها هي، دونك غير هو التلميذ خصو يعرف لانه من يبغي يعبر على واحد المتجهه، مثلا دابا انت غتعبر على هذا المتجه غادي تخدم بهذا الان ولا هذا يو اس بي. دونك خصك ترسم واحد الرسم توضيحي وتمثل فيه ان، تمثل فيه يو، تمثل فيه يو اس بي الا خدمتها، يعني اي حاجه خدمتها وريها لنا في الرسم باش نعرفوا شنو راك تكتب. ماشي غادي تكتب شي حاجه غير هكا وازار ان كدا وانت عارفها، لا خصك اي حاجه كتبتها زدتها خصك توضحها في التمرين ديالك بيان سور في الجواب ديالك. دونك غادي نوليو ندرسوا الحركه. قلنا لا سول فورس القوه الوحيده المطبقه على الجسم هي هذه القوه اللي هي اف اس بي. دونك غادي نمشيو نديرو دراسه الحركه. قلنا دائريه عندنا عطاوها لنا في لي دوني، هذه سي ليبوتيز ديالنا ديال الدراسه ديالنا، بقات نبينوا انها منتظمه. دونك باش نبين ان الحركه منتظمه دونك جردنا القوى، عطينا التعبير ديال القوه ها شنو ها التعبير ديال القوه الوحيده هي ديال جردناها. دونك غادي نديرو الدراسه. دونك دراسه الحركه بيان سور القانون الثاني لنيوتن. دونك شنو كيقول القانون حسب القانون الثاني لنيوتن؟ دونك دابخي لا دوزيام لوا دو نيوتن
شنو عندنا ام ديال من كتله الجسم المدروس اللي هو لا بلانيت ام بي فوا ا منتجات التسارع ديال الكوكب دونك سيل فو بلاي هذه كتله الكوكب فمنتجات التسارع ديال الكوكب كتساوي القوه المطبقه من طرف لا فورس ابليكي بار لو سوليي سور هاد لا بلانيت ام بي فوا ا ايكال اف اس بي. دابا ليليف وشنو هو لو بوت ديالك؟ ديما ولدي كان خصك توصل شنو هو لو بوت. لو بوت هو انك تبين ان الحركه دائريه منتظمه، دائريه عندك بقات لك منتظمه، يعني خصك تبين بلي لا فيتاس كونستون. وراك كتخدم اش من باز اولدي؟ كتخدم في لا باز دو فريني، ولكن انت راك خدام في لا باز دو فريني، يعني غادي تحاول تبين لا فيتاس من لاكسيليراسيون في لا باز دو فريني. ملي كتمشي لا فيتاس في لا باز دو فريني كتلقاها هنا دي دو في سور دي دو تي فوا او، وكتلقاها هنا اللي هي في او كاري سور ار فوا ال. دونك غادي نعاودها هنا، هي دي دو في سور دي دو تي فوا او بلس في او كاري سور ار فوا ال، يعني عندك لا فيتاس هنا وهنا. دونك باش تبين بلي لا فيتاس نتا كونستانت تقدر تبينها هنا، تبين بلي لا ديريفي زيرو تقول لا فيتاس كونستانت. تقدر تشوفها هنا واش تقدر تبينها بلا بروجيكسيون على ان، يعني عندك دو شوا. دونك عندك دو شوا تقدر ديرهم في لا ريبونس ديالك، تقدر تجاوب بجوج تاع الطرق. غادي نجاوبو بهم بجوج، غادي نبداو بالطريقه الاولى. طريقه واحد، غادي نشد هاد ا ونسقطها على المتجهه بي او، دونك يعني غادي نجمع لي كوردوني نتاع هاد فيكتور على المتجهه اي. دونك هاد اف اس سور بي غادي نسميها اف. دونك نسقط على بي او، دونك ام بي فوا ا او ايكال اف على او. ياك هادو الاحداثيات ديال ا على او و اف على او. دونك ا على او هي دي دو في سور دي دو تي، دونك ام بي فوا دي دو في سور دي دو تي، ياك ايكال ها اف اس بي ها او. كي دايرين هاد القوه هادي مع هاد المتجهه هنايا زاويه قائمه متعامدين، يعني المسقط نتاع هاد المتجهه على او ايكال زيرو. دونك اف او ايكال زيرو، اف او ايكال زيرو يعني دي دو في سور دي دو تي ايكال زيرو، يعني cela veut dire quoi؟ ان في ايكال اون كونستانت، ياك. وهنايا غادي نزيد وبما ان بويسكو لا تراجيكتوار est circulaire، يعني بما ان المسار دائري ولا المدار دائري، منايا جبناها من جبناها من لي دوني معطيات تمرين اللي غادي يعطيونك، فان دونك الحركه لو موفمون est circulaire uniforme، أن حركة دائرية منتظمة. Donc s'il vous plaît هنا بينا بلي أن لو موفمون est un mouvement uniforme، ما circulaire راه عندك. دونك كي درنا بينا بلي موفمون يونيفورم لقينا بلي لا فيتاس كونستون. دونك هذه الطريقة الأولى. دونك كتسقط على او. دونك s'il vous plaît حاول ديما تفكر واحد شوية وتحط في راسك لا سيتواسيون كاسكو اون فو. بغينا حركه دائريه، دونك خصني نبين منتظمه، خصني نبين لا فيتاس كونستانت. لا فيتاس كاينه هنا وهنا، كاينه في لاكسيليراسيون ممكن نشوف لاكسيليراسيون في لا باز دو فريني، كاين لا فيتاس هنا وهنا. خدمنا هذه الطريقه الاولى حنا بيناها، غادي ندوزو لا دوزيام ميثود نشوفوا واش تعطينا شي حاجه ولا لا. دونك الطريقه الثانيه هي انني غادي نمشي، نسقط هذا القانون الثاني نيوتن ولكن على ان. نسقط على بي ان. دونك الا مشينا نسقطوا على بي ان نجمع الاحداثيات ديال هاد المتجهات على ان. هذه نسقطوا على بي ان يعني غادي نجمعوا لي كوردوني على هاد المحور هذا، يعني نجمعوا الاحداثيات نتاع هاد المتجهات على هاد المحور. دونك ا على ان ها هو هي ا ان، سميها ا ان، و اف على ان هي اف ان بحال هكا كوردوني. دونك نوبليون با بلي اف كانت غاديه مع ان، يعني في نفس المنحى تاع ان، يعني المسقط ديال اف اس بي على ان هي نفسها. دونك غتعطينا هذه ام بي فوا ا ان هي هذه هي في او كاري سور ار ايكال اف اس سور بي. راه كانت عندنا اف اس مع بي في الشكل اللي راه عندكم ديجا غاديه مع ان. دونك نعوض هنا ام بي
fois V au carré sur R égale G fois MS fois MP sur le rayon au carré. ما نساوش بلي le rayon s'il vous plaît. Le rayon هو le rayon هذا هو المسافة بين مركز الشمس ومركز القمر. Donc R au carré. MP مع MP مشات. هاد R مع هاد R au carré مشات. Cela veut dire que V au carré égale à G fois MS sur R. ياك اسيدي؟ دونك يعني V égale جذر مربع racine carrée de GMS sur R. هنا غادي تزيد لنا واحد الحاجة. هاد G constante هاد MS constante R elle est constante حيت الحركة راه ديجا دائرية. Puisque le mouvement est circulaire وبما أن المسار دائري. Puisque le mouvement est circulaire, même la masse aérienne, le rayon est constant. Idem, qu'est-ce qu'on peut déduire? Que V qui est une constante. Donc, il y a une constante, la masse du soleil constante, G constante. وبالتالي, le mouvement al-haraka, دائرية, mouvement circulaire uniforme. C'est un mouvement circulaire. Donc s'il vous plaît, pour montrer que le mouvement est uniforme, donc on a pris la deuxième loi de Newton, on a projeté cette loi sur l'axe Pn. Donc la projection nous donne MP, la masse de la planète fois AN, il y a l'abscisse de A suivant N, égale à Fn. Donc Fn c'est FSP sur l'axe N. Donc FSP sur l'axe N, d'après le schéma qu'on a eu tout à l'heure, donc la projection de FSP sur N est FSP. Bien. Donc MP fois V au carré, j'ai remplacé AN par V au carré sur R. MP V au carré sur R égale GMS MP sur R au carré, s'il vous plaît. Donc on va dire la troisième loi de Newton. Donc nous avons deux solides, la force appliquée par l'un sur l'autre, donc égale la G, la constante gravitationnelle, constante شدة مجال الثقالة, شدة التجاذب الكوني plutôt. Donc fois la masse ديال كتلة الشمس fois la masse تاع la planète على la distance entre le centre ديال les deux solides bien sûr, donc بين le soleil ou la planète. Donc هذه MP مع MP مشات, R au carré مع R مشات, donc V au carré égale GMS sur R. Donc s'il vous plaît, récapitulation هنايا, n'oublions pas قلنا اللي إذا كانوا عندك deux solides A et B, la distance entre les centres ديال les deux solides هي D. Donc هذا عنده une masse MA, هذا عنده une masse MB. La force appliquée par A sur B, la norme, je parle de la norme, égale à FB sur A, égale G fois la masse de A fois la masse de B sur la distance entre les deux centres au carré. هذه l'expression de la force, bien sûr d'après la troisième loi de Newton. Merci.